سلام، صباح الخير، السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم جبنا فلفل طماطم، يلا بينا باش نخدمو. هيا جبنا طماطم وفلفل، نشلوهم ان شاء الله ومن بعد نديرهم نشويوهم ونشوفوا ان شاء الله الطريقة مع بعض. حنايا نجيبو الطاجين مخص باش نشوي فيه الفلفل ونبداو نحطو بعد ما غسلناه ومسحناه، ونخليهم يتشووا كامل مليح ومن بعد نكملو ان شاء الله. هنايا بعد ما شوينا الفلفل تاعنا نحطوه في كيس بلاستيك، وهكا يكون الشكل تاعو. نديروه مع بعض ان شاء الله ونشوفوا كامل مع بعضنا النتيجة. هنايا بعد ما نقينا الفلفل ودرناه نقصوه مع بعض. هنا كل واحد كيفاش يقول له، كاين اللي يقول له حميص، كان يقول له سلطة مشوية، كل واحد وكيفاش يقول له. ما ننساوش ثاني طوماطيش نديروه. وهنا راهو يغلي، صاي حطيناه على النار، نحطوا له التوابل تاعو، توابلو ما ننساوش الملح. هكا نخليه يغلي ومن بعد نزيدو له شوية زيت وشهيه طيبة.